السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا فيكم أعزائي متابعي القناة. معكم أخوكم حازم شحادة. بهذا الفيديو راح أحكي معاكم عن جهاز جديد من سامسونج من الفئة المتوسطة، الجالكسي A53 5G. نشوف شو المواصفات اللي بقدمها هذا الجهاز مقارنة بنسخة ال A52، وهل ممكن إنك تفكر تشتري هذا الجهاز ولا ممكن تروح لجهاز ثاني من سواء من سامسونج أو من شركات أخرى. قبل ما أبدأ معاكم بهذا الفيديو، إذا كنت زائر جديد يا ريت تشترك بالقناة وتدعم لنا هذا الفيديو بلايك. راح أبدأ معاكم بأول مواصفات هذا الجهاز وهي الشاشة. راح نشوف نفس الشاشة اللي شفناها بال A52 سوبر أموليد بحجم 6.5 إنش، وتدعم معدل تحديث بيوصل لل 120 هرتز مع سطوع أقصى أو قوة سطوع بتوصل ل 800 شمعة، يعني راح تقدم لك أداء جيد تحت أشعة الشمس. هاي الشاشة راح يكون مدمج معاها نظام البصمة، وراح تكون محمية بطبقة زجاج الجوريلا جلاس 5. أما بالحديث عن التقنيات اللي بتختلف بهاي الشاشة مقارنة بال A52، إنه ما راح تشوف دعم لل HDR10 بهاي النسخة. أما بالحديث عن المعالج فرح نشوف معالج من شركة سامسونج هاي المرة، مش معالج من كوالكوم، وهو الإكسينوس 1280. هذا المعالج ثماني النواة بدقة تصنيع 5 نانومتر، بيجيك بنواتين من نوع الكورتكس A78 و6 أنوية من نوع الكورتكس A55. من ناحية الأداء هو أقوى من المعالج اللي شفناه بالنسخة العادية من ال A52، كانت بمعالج ال 720G، ولكنه أضعف من النسخة اللي شفناها بال A52S، وكانت السناب دراجون 778G. يعني بتقدر تحكي بأنه هذا الجهاز نسخة وسط، أو هذا المعالج نسخة وسط ما بين هدول المعالجين من شركة كوالكوم. أما الحديث عن باقي المواصفات وهي مثلا كاميرات الجهاز الخلفية، راح تلاقي عندنا 4 كاميرات خلفية، نفس الهاردوير اللي شفناه بال A52 موجود بهذا الجهاز، ولكن الفرق انه راح يكون في عندك معالجة افضل للصور مع الواجهة الجديدة اللي هي ال One UI 4.1 ونظام الاندرويد 12. فالاداء راح تلاقيه من ناحية تشبع الالوان واداء التصوير بالجهاز افضل شوي من اللي شفناها بال A52. طبعا الكاميرا الأساسية بالجهاز دقتها 64 ميجا بكسل، فيها نظام تثبيت بصري. الكاميرا الأمامية هي نفس الكاميرا أيضا اللي شفناها بال A52 مع قدرتها على تصوير فيديو بدقة ال 4K، وهذا شيء جدا ممتاز من شركة سامسونج. كمواصفات أخرى راح يكون في عندك سماعات ستيريو لحتى تقدم لك تجربة صوتية مميزة، ولكن للأسف سامسونج عملت شيء محبط وهي شالت منفذ سماعات 3.5 في هذا الجهاز حتى تزيد لك من حجم البطارية اللي بتقدم لك إياه. فرح تصير عندنا بطارية ضخمة بحجم 5000 ملي أمبير بدل 4500 ملي أمبير، مع دعم للشحن السلكي السريع بقدرة 25 واط. ولكن تعتبر هاي السرعة مقارنة مع شركات أخرى من فئة متوسطة سرعة بطيئة، لأنه بتشوف مثلا من أجهزة من شركات ثانية مثل ريلمي، شاومي توصل لشواحن، خصوصا شاومي وريلمي بتجيك بشواحن بقدرة 67 واط بهاي الفئة المتوسطة. والشيء المحبط الثاني انه للأسف ما راح تلاقي بباكج الجهاز، لا راح يكون في عندك باك كفر ولا هذا الشاحن ولا حتى شاشة الحماية اللي كانت تقدمها سامسونج مع الأجهزة. فهذا شيء جدا محبط، خصوصا انه الجهاز جهاز فئة متوسطة مش جهاز فلاج شيب حتى تشيل منه سامسونج كل هاي الاكسسوارات اللي كانت تيجي معاه وتصير انت مجبر على انك تشتريها بشكل منفصل، او ان اذا عندك جهاز قديم من سامسونج راح تضطر انك تستعمل مثلا شاحن ال 15 واط اللي كان موجود معه، او تشتري الشاحن بشكل منفصل. بالنسبة للسماعات راح تتأقلم مع الموضوع، اما بتشتري سماعة لاسلكية او بتشتري ادابتر يحول لك من تايب سي لمنفذ سماعات 3.5 اذا ما كنت بترتاح مع السماعات اللاسلكية. طيب اذا انت محتار ما بين هذا الجهاز مثلا وال A52S، ما بدي احكي لك ال A52، مين برشح لك منهم؟ انا برشح لك ال A52S، مش انه افضل بدرجة كبيرة،
الفرق ما بينهم هو المعالج، والمعالج راح تلاقيه بال A52S مثل ما ذكرنا في الفيديو أفضل من الإكسينوس 1280، ولكن راح تخسر حجم البطارية إنه راح تكون أقل، ولكن تكسب إنه يكون عندك باك كفر، راح يكون عندك شاحن حتى لو إنه أقل 15 واط، ولكنه أفضل من إنك تشتري شاحن جديد، وراح يكون في عندك شاشة لحماية الجهاز. ولكن إذا هاي المواضيع ما بتفرق معك فبرشح لك ال A53 وبتشتري هاي الأشياء بشكل منفصل. وإذا ميزانيتك بتسمح إنك تزيد ممكن تروح لل A73، هذا الجهاز اللي بقدم لك كاميرا بدقة 108 ميجا بكسل. المعالج هو نفسه اللي بال A52S، فراح يكون معالج أقوى اللي هو 778G، ولكن بدك تكون عارف إنه كاميرا 108 ميجا بكسل بال A73 أنت راح تستفيد منها فقط بالصور الثابتة بدرجة كبيرة، راح تعطيك تفاصيل جدا ممتازة. ولكن بتصوير الفيديو الجهاز نعم قادر على تصوير فيديو بدقة ال 4K، ولكن ما راح تستفيد من هاي الكاميرا بدرجة كبيرة بال 4K كتصوير فيديو أو حتى كتصوير فيديو بشكل عام. وإذا بتحبوا أعملكم فيديو عن ال A73 يا ريت تتركوا لي بالتعليقات. وهاي كانت نهاية هذا الفيديو، بشوفكم إن شاء الله بفيديو قادم.